لحم بعجين يسمونه الأسود. عجينة اللحم بعجين ما ينحط لها خميرة، عجينة قاسية. صار وقت الحقيقة. بالإصبعين هاي نعصر طلع الكرة، طبقة رقيقة من العجين. نحاول ما يكون في أطراف زيادة علشان ما تحترق وتصير يابسة معانا على طول. شوف لها المنظر الخيال. مساكم الله بالخير يا أحلى متابعين. طبق اليوم أو وصفتنا لليوم هي اللحم بعجين. وصفة سهلة لذيذة من الأكلات المفضلة للكل. تابعوني خطوة خطوة. لا تنسى إذا ما أنت مشترك في القناة أتمنى تشرفني بالاشتراك فيها. لا تنسى اللايك. حياكم الله. مكونات اللحم بعجين واللي الأغلب يعرفونها اللي هي اللحم، البندورة، البصل، الثوم، الفليفلة الحارة أو الباردة مع دبس رمان. طبعا في نوعين من اللحم بعجين. لحم بعجين يسمونه الأسود اللي يجي معاه طحينة وخاثر اللي هو الزبادي ودبس رمان، واللحم طبعا والمكونات الثانية. النوع الثاني اللي هو الأحمر واللي المكون الأساسي تبعه اللي هو الطماطم، البندورة، وفي نسبة كبيرة قد تساوي اللحم. يعني مثلا إذا كيلو لحم مع الدهن راح يكون مقابله كيلو من الطماطم أو البندورة. نبدأ في البداية نعجن العجين، نجهز عجينتنا نتركها ترتاح ونجهز خلطة اللحم بعجين. طبعا اليوم راح أعمل اللحم بعجين الأحمر اللي المكون الأساسي تبعه هو الطماطم، وراح أضيف له الدبس رمان. نعجن في البداية العجين. خلونا مع بعض. نجيب في البداية الطحين ناخذ منه 3 أكواب، 3 أكواب كبيرة. هذا أول كوب، ثاني، وهذا الثالث. نحط عليه تقريبا نصف ملعقة كبيرة ملح. طبعا عجينة اللحم بعجين ما ينحط لها خميرة. عجينة اللحم بعجين فقط ملح ومي وطحين. هاي عجينة اللحم بعجين. نضيف حاليا المي الفاتر كوب، 3 أكواب طحين كوب مي فاترة. ونعجن بالعجانة. طبعا إذا متوفرة العجانة واللي هي أسهل راح تكون، ما هي متوفرة نعجنها بإيدنا. هنا عجينتنا صارت جاهزة حاليا. نجهز أمورنا علشان نقرصها ونريحها شوي. طبعا عجينة اللحم بعجين عجينة قاسية. هذا شكلها. نكورها حاليا بصحن، ونرش شوي طحين بالصينية اللي راح نكون فيها. ناخذ العجينة هون بالإصبعين هاي نعصر تطلع الكرة. تقريبا وزن الكرة 30 غرام إلى 40 غرام. نكور، نعجن، وناخذ بالإبهام مع الشاهودة. هاي الكرة الثانية. نقسم العجين ونرجع لكم. طلعت معانا 17 قرص لحم بعجين. نغطيها ونتركها ترتاح تقريبا 10 دقائق. نجهز خلال الفترة هاي خلطة اللحم. في البداية نفرم طماطم البندورة
طبعا هاي الفرامة اليدوية أفضل من إنها تنفرم على الماكينة. أصول اللحم بعجين إنه ينفرم على الصيخ، لكن هاي تؤدي الغرض إذا موجودة عندك. ما أريد نصعب عليك الأمور، خلينا نسهلها عليك إذا تريد تجرب وصفة اللحم بعجين. نقفل ونفرم. بعد ما فرمناها بهذا الشكل ننزلها بالمصفاية، نتركها علشان تصفى ميتها. نحط حاليا البصل والفليفلة الخضراء والحمراء والثوم، نطحن. شوف شلون فرمتها على الناعم. نحطها فوق الطماطم علشان تتصفى ميتها كلها. نفرم اللحمة. بعد ما نزلت مية الطماطم والبصل نحطها فوق اللحم. نحط حاليا التوابل، تقريبا نص ملعقة من الفلفل الحلو أو بهار اللحم، نص ملعقة من بهارات المشكلة أو بهارات الكبسة، ملعقة البابريكا الحلوة، نص ملعقة وسط ملح، نزيدها شوي نملحها، ملعقتين دبس رمان، ملعقتين كبار طبعا مليانة. نخلطها مع بعض، نخلطها خلطة طيبة علشان كل المكونات والتوابل تنخلط مع بعض صح. طبعا الهدف من عصرة الطماطم البندورة والبصل علشان اللحم يلصق على العجين وما يتحرك، وبنفس الوقت ما يكون في فراغات بين اللحم. يعني تكون لما على حطت ايدك حطيتها خلاص ما راح ينشف المي ويترك فراغات بين اللحم. الله على الريحة، ريحتها فخامة. طبعا غسلنا السطح، رش عليه شوي طحين بإيدنا، وهاي الطريقة تعتبر أسهل طريقة لفرد العجين. رش طحين، خليه على جنب. الثاني بإيدنا شوي طحين عليه، خليه فوق اللي قبله. الثالث حاول تكون متساوية، 3 أقراص متساوية مع بعض، ونحط الثالث فوق ونرش طحين. مع بعضها 3، بعدين بالشوك. محلاها. طبقة رقيقة من العجين، وهذا المطلوب للحم بعجين. طبعا شغلت حاليا الفرن على
على درجة حرارة عالية. بعدين لما أحط اللحم بعجين أقصر الدرجة شوي. نمد حاليا اللحمة، نجهز أقراصنا، ناخذ تقريبا قبضة اليد، نحطه في النص، خلاص نفرده بأطراف الأصابع، وهذا الإصبع اللي يحدد مستوى اللحم على أطراف العجين. هذا الشيء. نحاول ما يكون في أطراف زيادة علشان ما تحترق وتصير يابسة معانا. طبعا اللحم عجين كل ما كان دهين كل ما كان ألذ، يطلع العجين جدا طري. نزله حاليا بالفرن على الرف العلوي تقريبا. ونتركه تقريبا 10 دقائق إلى 12 دقيقة. حاليا تقريبا بعد 12 دقيقة جاهز معنا. ننزله في الصحن على طول. شوف لي هالمنظر الخيالي. وهذا اللحم بعجين صار جاهز معنا. باقي لمسة سحرية من الدبس رمان، وعليه أحلى ملعقة دبس رمان. الله، وهذا هو أحلى لحم بعجين. جربوها، ولا تنسى إذا ما أنت مشترك في القناة أتمنى أنك تشرفني بالاشتراك فيها. لا تنسى اللايك. بسم الله. حياكم الله.